تحية تحية من القلب طبعا. هذه تفدليك يا ابراهيم، ريت علامات وجهك تبدلت شوية وحسيتك متقلق ومنرفز. شوف لنا الشعب تو مفروض منحوح والدين والديه، وانتم جايبين نقر. صبر يا ابني. والله منحوح يا ابني واني جاي، ويا ابني يا علاء واني جاي. شباني عمره 80 عام في الفيروج ماد ايده، تونسي عمره 80 عام ماد ايده يطلب. ليش الاجنبي يوصل 80 عام يحط عزوزه في ايده ويدور العالم الكل؟ يحط ايده عزوزه، حط، اسمعني جاي، يحط عزوزه، قصدي يحط عزوزه في ايده يا ابني، اسمعني جاي، ما شيء يضحك، شيء يندب، شيء يبكي. التونسي عمره 80 عام ربى اجيال وحرر بلاد من الاستعمار، ليش القاوري يحط عزوزه في ايده ويدور بها من دولة لدولة ومن متحف لمتحف، والتونسي لما يكبر يجي لاوروبا ويمد ايده يطلب اعطوني باش نتعشى؟ ليش؟ ليش؟ مش تمثيل هذا. وعزوز نزك تو الكوشة قاعدة، اولادي ذر اولادي ما يتبناش، اعطوني حق خبزه. ليش كي نعطوها 150 دينار تتفلس الدولة التونسية؟ هاي مئات المليارات ماشية لاولادكم يا اولاد غصب. في ندب.